قرابته توفى فترة شو اسمه فترة توفى بالسماء. احنا نبهنا بالنهار انه يا شباب خليكم بعيدين شوي عن النقطة، ما بيها شيء. اي ما احنا بالنسبة للتبديه لا بالله انت ابدا من غيره. ما يزبط اليوم طلعت هيك على غير جماعة. تعال عنده، تعال تعال عنده. اي والله. شفته؟ ما شاء الله. هاي هي راح لهنيك. ايش طب تميم؟ طبط وحدي هو ايه؟ عندي هو؟ تعال تعال.